Alors, في la vidéo غادي نتعلموا ال parent and the children en JavaScript. شوف كيفاش يمكن نتحكم في les parents et les enfants ديال les DOM en HTML avec JavaScript. Ok, درت لكم un exemple, un nouveau fichier parent.child.html et un nouveau fichier JavaScript اللي غيتحكم في هذا الفيشي HTML سميتو نفس le nom parent.child.js وامبورتيتو هنايا avant la fermeture ديال body script parent.child.js. Le contenu ديال HTML tout simplement وسط البادي درت un tag article وسط deux divisions. La première division qui contient h1 paragraphe ul et la deuxième division et contient une chaîne options. Donc d'abord انا بغيت نبوينتي على هاد division هادي و automatiquement بغيت نريكوبيري لو كونتوني اللي كاين فيها اولا لي زونفون ديال هاد لو تاغ HTML. و aussi بغيت نشوف كيفاش يمكن ليا نريكوبيري و ناكسيدي البارنت ديال نابورت كيل تاغ عندي في لو دوم ديالي. alors غادي نشوفوا معايا مثلا نبوينتيو على هاد ديفيزيون parent child ندير late my division ونافيكتي ليها document dot query selector entre parenthèses وندير هنايا div. alors puisque عندي جوج ديال لي ديفيزيون غياخد la première automatiquement avec query selector il va se positionner sur la première division. ok, alors باش نتاكدوا غادي نشوفوا le contenu ديال my division console.log entre parenthèses my division enregistré. Effectivement tu récupères la division qui contient le h1 paragraphe et ul. d'abord بغيت récupérer que le contenu ou les enfants ديال la division اللي تنبونتي عليها. alors هنا il suffit انك دير dot children les enfants ديال هاد le tag enregistré ou tu récupères mieux sous forme HTML collection h1 paragraph ou ul. donc باش ناكسيدي les enfants تنديرو children. اوكي alors باش نبوكلي راكم عارفين بان ما يمكنش نبوكلي على ال HTML collection. شنو هو الحل؟ الحل هو انني نكونفيرتي لا كوليكسيون لان تابلو. alors باش نكونفيرتي غادي نيتيليزي واحد لوبجي عندنا بار ديفو في جافا سكريبت سميتو array avec a majuscule et après غادي نابليكي اون ميثود سميتها from على هاد لا كوليكسيون. هاد لا كوليكسيون هادي اللي هي كانت HTML collection يفوا غادي ندير enregistrer غتحول ان تابلو وبالتالي تيمكن ليا ندير اون بوكل. لو روتور ديال from كما تشوفوا في الكونسول بانه سي ان تابلو دونك يمكن لي ندير for each sans aucun problème. او في for each غادي نريكوبيري مثلا لي زيليمون ندير element console log entre parenthèses ديال element. شوف معايا دابا هو effectivement تنريكوبيري h1 والباراغراف و ul tout entier. اوكي دونك هكذا تعلمنا كيفاش يمكن ليا نريكوبيري لي زونفون ديال ان نو اولا لي children ديال ان تاغ HTML. دابا بغيت ندير العكس، عندي ان تاغ اللي هو نيت ماي ديفيشن وبغيت نريكوبيري البارنت ديالو. اول حاجه غادي ندير كومونتير هنايا اي ابخي شنو هو البارنت ديال هاد لا ديفيزيون. الاب ديالها هو article لان هي وسط article دونك البارنت ديالها هو article. الوغ اللي خاصكم تعقلوا عليه مزيان بالنسبه للان تاغ عنده يقد يكون عنده plusieurs children او لا ما يكونوش عنده لي children. باغ كونطر شاك تاغ عنده parent واحد، ما يمكنش يكون واحد الاليمون عنده plusieurs parents. دونك في هذا لوكا داروا لينا في جافا سكريبت ان اتريبيو سميتو parent element. دونك غادي ندير واحد console dot log entre parenthèses my division. الا بغيت ناكسيدي للبارون ديالو يسوفي ندير هنايا parent element. شوف تعتني بان لو بارون ديال لا ديفيزيون هو article. effectivement هو article. وشكون هو الجد ديالو؟ الجد ديالو ستادير الاب ديالو هو البادي. شوف الا درت parent element de parent element effectivement تنقدر نريكوبيري الجد ديالو اللي هو البادي. وشكون هو الاب ديال البادي؟ دونك يسوفي ندير parent de parent غيعطيني هو لو دوكيمون. دونك هنا السلاله كامله. alors اللي خاصكم تعقلوا عليه هو ان شاك اليمون ولا شاك دون في HTML عنده parent واحد. باغ كونطر يقدر ما يكون عنده حتى شي enfant او لا plusieurs enfants. داكشي علاش انا كانت children
غادي نوريكم كيفاش يمكن لكم تاكسيديو لي زيليمون اللي هما عندهم لو ميم بارون، سيتادير لي فخير. مثلا حنا تنبونتيو على هاد لا ديفيزيون، واش عندها اخ؟ وي عندها اخ، هو هذا، لانهم بجوجهم تينتميو لو ميم بارون. الوغ باش ناكسيدي الانتاج في لو ميم نيفو، الوغ في هاد لو كا غادي نستعمل next element sublime. شوف شنو هو لو next element sublime ديال هاد لا ديفيزيون؟ هي une autre division qui contient options. دابا انا تنبونتي على لا دوزيام ديفيزيون هادي. الا بغيت نرجع دابا لا ديفيزيون ديالي، لا ديفيزيون ديالي كاينه preview element sibling. ها نرجع دابا ليليمون ديالي. دونك تيمكن ليا نتحكم في اي حاجه عندي في HTML. كنت في انتاج وبغيت نريكوبيري لي زونفون تندير children. كنت في انتاج وبغيت مانيبيولي اولا نتحكم في لو بارون تندير parent element. بغيت ناكسيدي لدي زيليمون في لو ميم نيفو تنستعمل next element sibling. بغيت نرجع لشي فخير كاين قبل مني تندير preview element sibling. وهادشي هذا اللي شفنا تيمكن لينا نابليكيو كاع دوك لي زيليمون اللي كنا شفنا في لو دوم، ستادير ناجوتي واحد لا كلاس، نسوبريمي اون كلاس، ندير اللي بغيت، اي حاجه ممكن ليا نديرها. مثلا هاد لي تشيلدرون كاملين ديال ديفيزيون بغيت نابليكي عليهم اون كلاس. الوغ يسوفي ندير element دوت كلاس ليست دوت اد اجوتي باغ اكزومبل اون كلاس نسميها ماي كلاس. اجي نشوفوا اشنو كاين هنا في الانسبكتور. راه وسط H1 كاينه ماي كلاس، ووسط الباراغراف كاينه ماي كلاس، ووسط UL كاينه ماي كلاس. علاش؟ لانه هادو سو سون دي زونفون ديال لا ديفيزيون اللي تنبونتيو عليها. اوكي شباب، تبارك الله عليكم.